وياكم مصطفى عبد الأمير حسين. اليوم راح ناخذ الشابتر الثاني من الكومبريهنشن بعنوان ميكا's هوم ستاي in لندن، بقاء ميكا في لندن. طبعا هاي ميكا. بداية الشابتر قال لنا before you read connect with topic. Imagine you are going to study in another country. Check and write your answers to the questions below. تخيل نفسك راح تروح لدولة غير دولتك وجاوب على أسئلة ثانية. أول نقطة Have you ever studied in another country؟ هل درست في دولة أخرى؟ أنا عن نفسي راح أقول yes I have. أنا بالفعل درست بغير دولة. أنتوا جاوبوا حسب نفسكم. Would you like to study abroad؟ هل أنت ترغب أنك تدرس بالخارج؟ Yes I would or no I wouldn't. يعني إيه أريد أو لا ما أريد. النقطة الثالثة What foreign country would you prefer to study in and why؟ شنو هي الدولة الأجنبية اللي أنت ترغب تدرس بيها وليش؟ هنا تكتب إجابتك، كل واحد يكتب عن إجابته. هذا السؤال طبعا بهواي رأي شخصي، فيعني الأسئلة ممكن راح تكون مشابهة لهذا السؤال. البير work ما ندخل بيه. عندنا letter C preview the reading. Move your eyes quickly over the reading on page 13 and 14. Look at the reading for only 1-2 minutes, then complete the previewing chart below. هذا حلينا مثله بالمحاضرة السابقة. هو الصور متكرر بكل شابتر، انه تقرون القطعة تطلعون من عندها اول شي اسماء الاشخاص والاماكن. مثلا هنا عندنا ميكا هي اسم شخص، عندكم لندن متكررة، عندكم اسم صديقتها هم تقدرون تكتبوه هنا، وهكذا. الكيوردز الكلمات المتكررة اكثر شي تكتبوهن همين هنا. what words appear several times شنو الكلمات اللي تتكرر. وطبعا title of the reading هاي أول نقطة اللي هي ميكا's home stay in London، بقاء ميكا في لندن. والنقطة الرابعة I think this reading is probably about. هاي قبل لا تقرأ الريدنج كامل تعطي رأيك عن شنو تكون هاي الباراجراف أو عن شنو راح تكون. نجي هنا ندخل الريدنج passage. Mika's home stay in London by ميكا تاناكا. طبعا هي ميكا اللي راحت لندن هي نفسها كتبت هذا الباسج، فخلوا ببالكم هاي النقطة. باراجراف الأول كاتبنا ميكا تاناكا a college student from Japan. ميكا تاناكا هي طالبة جامعية من اليابان. اللي يحب يجيب قلم والكتاب مالته يترجم خلي يجيبهن هسه. had a wonderful home stay in London. انه هي قضت وقت رائع بلندن. الهوم ستي شنو معناها هوم ستي للتوضيح؟ انه انت لما تسافر لغير دولة عائلة هناك تستضيفك، عائلة عندها بيت وشي تستضيفك وانت تقعد وياهم. هاي معناها هوم ستي. She lived with a British family and studied English for a month. هي ظلت قاعدة ويا عائلة إنكليزية ودرست الإنجليزي لمدة شهر. For a month ركزوا عليها. What do you want for your 19th birthday؟ شنو تريدين لعيد ميلادك 19؟ My parents asked me. أبوها وأمها سألوها. A ring I replied. قالت محبس أو خاتم. However, instead of a ring ولكن أني بدال المحبس My parents gave me a 1-month homestay in London. اعطوني بقاء شهر واحد في لندن، بقاء ويا عائلة هناك لمدة شهر واحد. On February 11 في 11 من فبراير I left Japan. أنا غادرت اليابان. On the plane على الطائرة I worried about being all alone. أنا كنت خائفة من إنه أنا أبقى بوحدي على الطيارة. A stranger to London غريبة إلى لندن، يعني غريبة بحد هي هناك من غير دولة. But لكن when I met the Flannery family my host family، لكن عندما قابلت عائلة فلانري هذا الاسم مالتهم اللقب. my host family اللي هي عائلتها بالاستضافة، اللي العائلة اللي قعدت وياهم استضافوها هناك. Their warm welcome ترحيبهم الحار made me feel at ease، يعني خلاها تشعر براحة. Both my host father and mother were very kind and treated me like their own daughter. كلا والدي بالاستضافة الأم والأب كانوا كلش عطوفين وعاملوني كبتهم بالضبط. قبل لا نروح الصفحة اللي وراها عندنا 4 مرادفات هنا. هوم ستي مثل ما وضحت لكم انه تبقون يم عائلة هناك. كاتبين period، خلي اقرب لكم الشاشة خاف من بينه.
homestay period during which a visitor in a foreign country lives with a local family. هي فترة يعيش بيها زائر أجنبي في دولة ما مع عائلة محلية لهاي الدولة. all alone وحيدة بالكامل. by myself بوحدي without someone I know بدون شخص أنا أعرفه. warm welcome ترحيب حار. friendly greeting تحية أو استقبال ودود. treated me like their own daughter عاملوني مثل ابنهم مثل بنتهم العفو. were kind and good to me كانوا زينين وطيبين معي like I was their own daughter مثل ما كانت هي بنتهم الحقيقية يعني. getting ready to go الاستعداد إلى الرحيل. before going to London قبل الذهاب إلى لندن I did some research on English schools in London and chose Oxford House College. أنا قبل لا أروح لندن سويت بعض الأبحاث عن المدارس الإنجليزية هناك بلندن واختارت Oxford House College. mainly ليش؟ mainly والسبب الرئيسي because it had reasonable fees كانت تكاليفها معقولة. ركزوا على it had reasonable fees هاي مهمة. also وكذلك there weren't many Japanese students at Oxford House ولأنه هي اختارت Oxford House لأنه ما كان أكو هواي طلاب يابانيين هناك. وهسه راح نجي على هاي النقطة هم ركزوا عليها. I took my parents' advice أنا أخذت نصيحة والدي and requested that my homestay family have both a mother and a father be native born وطلبت إنه يكون عائلتها بالاستضافة الأب والأم مالتهم اثنينهم إنجليزيين الأصل. non smoking وغير مدخنين. middle class British people يكونون من الطبقة المتوسطة من البريطانيين. and live near a subway station ويعيشون بالقرب من الصابوي أو قطار الأنفاق. I later found that وأنا بعدين اكتشفت this was very good advice إنه هاي كانت نصيحة كلش زينة. since some of my friends at the English school لأنه بعض من أصدقائي بالمدرسة الإنجليزية were having problems with their host families كانوا يواجهون مشاكل ويا عائلاتهم بالاستضافة. living in London العيش بلندن. potatoes البوتيتا. it took me a little time to get used to the many kinds of potato dishes served إنه هي احتاجت إلى وقت على ما تتعود على أطباق البوتيتا اللي تتقدم لأنه كانت كلش هواية. عندهم fried potatoes بوتيتا مشوية. steamed potatoes بوتيتا صار مسويها على البخار. sliced potatoes بوتيتا مقطعة. and different colored potatoes وألوان أخرى من البوتيتا أو أنواع أخرى من البوتيتا يعني. my host mother was a good cook أمي بالاستضافة كانت طباخة جيدة. she made delicious pasta and chicken dishes هي سوت باستا لذيذة و chicken dishes أطباق دجاج شهية. and even cooked rice for me حتى هي طبخت لها الأرز أو التمن. نديج a French girl فتاة فرنسية was another homestay student living with us كانت هم طالبة بالاستضافة عايشة ويا نفس العائلة اللي عايشة وياها ميكا. and we went around London together وظلوا يفترون بلندن سويا. on Saturdays أيام السبت my host family would have a party at home إنه عائلتها بالاستضافة كانوا يسوون حفلة بالبيت مالتهم with friends or family مع الأصدقاء أو العائلة. when we returned from touring London لما كانوا يرجعون من الفر بلندن نديج وميكا يقصد would join the party كانوا ينضمون للحفلة. on Saturday evenings Mr. and Mrs. Flannery would go to their favorite pub to spend time together. بالأمسيات مال أيام السبت Mr. and Mrs. Flannery كانوا يروحون لحانتهم المفضلة. طبعا بالنسخة القديمة كان هاي معناها مكان هاي الكلمة مكان كلمة pub كان اكو كلمة bar حاطين بس هاي النسخة شوية اكثر دينية معروف فبدلوا الكلمتين سويا صارت بدل bar صارت pub صارت مثل النادي يعني to spend time together عم يقضون الوقت سويا.
Although I selected a school with few Japanese students, مع انه انا اختاريت مدرسة او جامعة بها طلاب يابانيين قليلين. There were still at least 2 in each class. كان اكون اقل شيء 2 بكل صف. In class داخل الصف I tried to speak a lot. انه انا حاولت احكي هواية بالانجليزي يعني. But many Japanese students didn't use their English very much. لكن الكثير من الطلاب اليابانيين ما استخدموا الانجليزية مالتهم هواية. Even if they had large vocabularies, حتى إذا كانت عندهم معاني هواية ظلوا يحجون ياباني. And spoke only Japanese with their friends, وظلوا يحجون ياباني مع أصدقائهم فقط. Sometimes بعض الأحيان I asked other people their impressions of Japan. إنه هي سئلت الأشخاص الآخرين عن انطباعاتهم عن اليابان. Japanese people work too hard. اليابانيين يشتغلون بجد أو أكثر من اللازم يعني. Said my French friend. قالت صديقتها الفرنسية نديج. My teacher thought that Japanese people were very rich. المدرسة مالتها ظنت إنه اليابانيين أغنياء كلش. هاي نقطة مهمة ركزوا عليها. I did not agree with these points. أنا ما وافقت عن هذين الأسماء أو هذين النقط العفو. But I was interested in knowing what foreign people thought. لكن هي كانت مهتمة شنو رأي الأشخاص الأجنبيين أو الأشخاص اللي برا دولتها ظنوا بدولتها. 1 month in London made me realize that speaking English was very important. شهر واحد بلندن خلاها تعرف إنه جد مهم إنه الواحد يحكي إنجليزي. Because it is the language that people from many countries use the most. لأنه هي هاي اللغة اللي يعني أكثر لغة تستخدم من قبل الدول. I would like to be more open-minded about people from different countries like my host family is. وهي تريد تكون منفتحة للأفكار اللي هيج سوالف مثل عائلتها بالاستضافة. عندنا هنا كلمتين جوابات بالفوكابularies. عندنا pub, place where people drink and sometimes eat, especially in Britain. مكان الناس تقدر تشرب أو تاكل بيه وخاصة بريطانيا. Points معناها ideas. نقاط معناها أفكار. Read the statements and check true or false. اقرأ ذني الجمل وقول لنا صح لو غلط. For her 19th birthday, من أجل عيد ميلادها 19، ميكا asked for a homestay in London. طلبت إنه تروح لندن وتبقى ويا عائلة هناك. طبعا هالشي false وليس true. هي طلبت محبس واللي حصلته كانت homestay in London. النقطة الثانية ميكا went to England alone. هي راحت لبريطانيا بحدها. هالشي صحيح true. ميكا lived with a host family for 2 months. إنه هي عاشت ويا عائلة بالاستضافة لمدة شهرين. خطأ. عاشت وياهم لمدة شهر واحد. ميكا decided to study at Oxford House College because it wasn't expensive. هي قررت تدرس بجامعة أكسفورد لأنه هي ما كان غالي هالشي. هاي الشغلة true. الشغلات اللي لما شد أقرأ قطعة قلت لكم انتبهوا عليها لهالسبب لأنه هن جايات بالتمارين. فإذا أشرتوهن وأنا جاي أقرأ أو شي راح تلقون حلهن قبل. Mike did things in London with the Flannery's youngest daughter. مايك هو اللي قضى وقت ويا العفو هاي ميكا المفروض وليس مايك. ميكا did things in London with the Flannery's youngest daughter. ميكا قضت وسوت أشياء ويا بنت عائلة فلانري. طبعا هالشي فولس. هي قضت وسوت شغلات ويا صديقتها نديج الفرنسية. ميكا's teacher مدرسة ميكا thought all Japanese people were rich. كانت تظن انه جميع اليابانيين اغنياء. هاي true هم نبهت عليها. زين what is the meaning of each word؟ شنو معنى كل كلمة؟ The word reasonable in the passage كلمة معقول بالقطعة is closed on meaning to expensive or not expensive. هل هي يعني غالي أو غير غالي؟ طبعا reasonable معقول معناها not expensive غير غالي.
النقطة الثانية the word requested طلبة in the passage is closest in meaning to إنه هي أقرب إلى المعنى المن. asked for طلبة or refused رفضة طبعا راح يصير asked for. the word native born أصلي الولادة in the passage is closest in meaning to born in Britain or born outside Britain. طبعا إذا هو أصل الولادة راح يكون مولود ببريطانيا. the word middle class الطبقة المتوسطة تقرب إلى معنى over 50 years old إنه أكثر من 50 سنة. لو not rich or poor لا هو غني ولا هو فقير. طبعا الطبقة المتوسطة معناها لا هو غني ولا هو فقير. the word found معناها heard سمع. لو realized أدرك. found هنا راح تجي بمعنى realized اللي هي أدرك. هذا بالنسبة لهذا التمرين. التمرين اللي وراه consider the issues فكر بالمشاكل with a partner to answer the questions below. اشتغلوا يا زميل أو شريك على مود تجاوب على الأسئلة اللي جوا. ميكا made several important decisions. هي سوت بعض القرارات المهمة before she went to London قبل لا تروح هي لندن. For each decision لكل قرار list an advantage and a disadvantage. اكتب شغلة إيجابية وشغلة سلبية. على سبيل المثال مطينا هنا قرار ومطينا عليه شغلة سلبية وشغلة إيجابية وشغلة سلبية. القرار يقول Mika's decision she decided to live with a family that had both a mother and a father. هي قررت إنه تعيش ويا عائلة بها أب وأم. شنو الادفانتج مال هاي؟ she would experience living with at least 2 British people إنه هي راح تجرب إنه تعيش ويا 2 بريطانيين على الأقل. هاي بالنسبة للشغلة الإيجابية. بالنسبة للشغلة السلبية she would not experience a family setting different from her own in Japan. إنه هي ما راح تجرب شي مختلف عن اليابان عن بيئتها باليابان اللي هي أساسا عندها أبوين وعايشة وياهم. فهالشي راح يكون لها مشابه. القرار الجوا Mika's decision she decided to go to a school with a few Japanese students. إنه هي قررت تروح للمدرسة ويا عدد يابانيين قليل. شنو الادفانتج مال هذا وشنو الديس ادفانتج؟ هذا هنا السؤال استطلاع رأي. يعني كل شخص يجاوب عن رأيه هو. مثلا أنا لو رديت أكتب الادفانتج واحد أقول she would be forced to speak only in English. she would be forced to only speak in English. إنه هي راح تجاوب أو تحكي بالإنجليزي فقط. disadvantages she would be alone or she would be the only Japanese student there and she would feel lonely a bit lonely على سبيل المثال. فكل سؤال وإجابته تكون من رأيكم أنتم. مثلا أنا ذني إجاباتي لو ردت أجاوب عليها. فهذا السؤال راح يكون مفتوح. أنا فقط راح أترجمهن وكل واحد يكتب رأيه هو. زين النقطة اللي وراها قال إن ميكا's decision قرار ميكا she decided to go to London alone. إنه هي راحت لندن بحدها. شنو الادفانتج وشنو الديسادفانتج؟ كل واحد يكتب رأيه بهالموضوع. القرار الأخير she decided to live with native born British people. إنه هي قررت تعيش ويا شلون يعني بريطانيين أصليين المشي يعني هم أساسا من بريطانيا. تكتبون الديسادفانتج والادفانتج مال هذا القرار. اللي ورا عندنا building vocabulary learning compound words تعلم الكلمات المركبة. Sometimes in English بعض الأحيان باللغة الإنكليزية 2 or 3 words are joined together to make a new word. إنه إحنا نجمع كلمتين أو 3 على مود نسوي كلمة جديدة. These combined words are usually nouns. بالعادة ذني الكلمات المركبة إما أسماء or adjectives أو صفات. Some are written as one word. بعضها يكتب ككلمة واحدة يعني لزق. Some are written with a hyphen وبعضها يكتب فاصلة اللي هي هاي الفاصلة between them بينهما يعني بين كلمة وكلمة. Some are written as two separate words وبعضها يكتب ككلمات
منفصلة، يعني كلمة انه بمسافة انه بكلمة الاخ. مطينا جدول ومطينا امثلة عليهم. compound words as one word، ذني الكلمات المتراكبة او المركبة ككلمة واحدة، مثل birth هاي كلمة، و day هاي كلمة لغ، جمعناها صارت birthday. birth ميلاد، و day يوم، صارت عيد ميلاد. home بواحد و stay بواحد، جمعناها صارت homestay. زين الكلمات اللي يكون بينهن hyphen اللي هي الفاصلة، مثل open minded، native born، نكومة كومة كلمات. compound words as two words، الكلمات اللي يكونوا متجمعات ككلمتين مختلفات، مثلا host و family يصير host family، high و school يصير high school. طبعا high عالي و school مدرسة، تجمعهن تصير مدرسة إعدادية. جمعتهم انطتك كلمة جديدة ومعنى جديد تماما. التمرين اللي وراء ذني تحفظوهم طبعا، ذني الكلمات ممكن يجين بالامتحان كلش طبيعي. ما اعرف شنو صيغة السؤال اللي ممكن يجيبها، مثلا يقول لك اذكر لي امثلة على الهايفن مثلا، كلمات words that are combined with a hyphen or words that are combined as two separate words، يعني كل شي ممكن يجيب. فانتو ذني احفظوهن، وهم يوم باكر اقبل لو رتوا تكتبون فد ايميل or فد writing projects، لازم تعرفون شنو الكلمات اللي يكونوا متصلات سوية، وشنو الكلمات اللي تفصلوهن بهايفن، وشنو الكلمات اللي يكونوا منفصلات نهائيا. فذني ركزوا عليهن وحفظوهن. وبالنسبة للتعريف هم ممكن يقولكم يعني شنو او يجيب لكم من عنده، فهم اقروا. زين. complete the sentences with these compound words، اكمل ذني الجمل باستخدام ذني الكلمات. My host father took me to the نقط so I could buy some stamps and send postcards to my friends back home. أبويا بالاستضافة أخذني إلى نقط على مود أقدر أشتري طوابع stamps and send postcards، وأرسل بطاقات بريدية إلى أصدقائي في المنزل. أخذني إلى post office مكتب البريد. My brother and نقط are hosting 2 students from Thailand in their home this summer. أخوي العفو وأختي بالقانون are hosting 2 students from Thailand، دي يستضيفون 2 طلاب من تايلاندا in their home this summer، دي يستضيفوهم ببيتهم هذا الصيف. النقطة الثالثة، when I did not homestay in France I had a hard time using the computer نقط, so some of the letters are in different places than on my American one. بس لحظة. هي هنا when I did my homestay، عفوا ليس did not my homestay، خطأ مطبعي. when I did my homestay in France I had a hard time using the computer keyboard، انه انا واجهت صعوبة باستخدام الكيبورد مال الحاسبة. ليش؟ لانه some of the letters are in different places than on my American one. لانه اماكن الدقم تختلف عن بريطانيا، عن تختلف او بفرنسا العفو تختلف عن اماكن الدقم بامريكا. زين. when I arrived in Osaka، لما وصلت لأوساكا for my homestay من اجل بقائي، my host family عائلتي بالاستضافة was at نقط to welcome me، كانت at the airport بالمطار على مود ترحب بي. النقطة الخامسة، Paula was happy because his host family باولا كان سعيد لأنه عائلته بالاستضافة had نقط son like them had a 19-year-old، كان عندهم ابن عمره 19 سنة مثله هو بالضبط، يعني عم يندمجون وكذا، لهيك هو كان فرحان. letter B، تمرين B، write sentences about yourself using ذني الكلمات المركبة. عندنا مثلا birthday، تكتب كل واحد يكتب جملة، مثلا أنا أكتب I had a lot of fun in my birthday. مثلا all my friends brought me gifts. هاي على سبيل المثال.
طبعا كل واحد يكتب الجملة اللي هو يشوفها مناسبة إله أو اللي تخصه هو. birthday عيد ميلاد، open minded منفتح التفكير، high school مدرسة إعدادية، choose your own واختار اللي يخصك أنت. reading skill مهارات القراءة. scanning for details when you need to when you need to find specific information in a text لما تريد تلاقي معلومات معينة في نص. like the name of a person or a place المعلومات ذني مثل شنو؟ مثل اسم شخص أو اسم مكان. or a keyword أو كلمة مفتاحية that is important to the story وتكون مهمة للقصة. you don't have to read every word أنت ما تحتاج تقرأ كل كلمة. instead ولكن you can move your eyes quickly أنت تقدر تحرك عيونك بسرعة over the text على النص to find the information على مود تلاقي المعلومات اللي أنت تدور عليها. This is called scanning وهذا اسمه هو scanning. طبعا هذا ممكن يجيكم تعريف يقول لك what is scanning تكتب له هذا. بعض الأساتذة ما يطلبون نصا، يطلبون فقط كفكرة عامة تقدر تكتبها وتعبرها عن كلماتك الخاصة أنت، لكن تكون بصورة صحيحة وتكون مقاربة لهذا النص المكتوب هنا. زين analyze your reading حلل شو اسمه passage اللي عندنا. look at the questions below then scan don't read the passage and find the answer. look at the questions below انظر الأسئلة اللي جوا then scan don't read the passage and find the answer. مطينا هنا بالكتاب صفحة 18 مطينا بعض الأسئلة يقول لك اقراهن انه بس بوا على التفاصيل اللي انت تريد تلاقيهن. يعني مثلا what date did Mika leave for her homestay بيا تاريخ ميكا غادرت الآن بقائها بلندن. لما تجي تقرأ ما راح تقراهن كلمة كلمة، انت مجرد راح تحرك عيونك على النص المكتوب عنده تطبقون هاي السكانينج تعريف هذا تطبقوه. هذا التمرين راح يصير عليكم مجرد اسبوع على القطعة. مثلا انا راح ابدي ابا لقيت on February 11 I left Japan. هنا انا قصدها على ميكا انه هي left Japan. قبل شفت ادور على dates لانه بالسؤال قال لي what date فضليت ادور على تاريخ وقبل. اول تاريخ لقيته مدى اقرا اني on February لا انا بس دا امشي عيوني وقبل لقيت تاريخ فقبل اكتب هذا الجواب بس اتاكد انه هو هذا يخص السؤال. السؤال الثاني what was the name of Mika's homestay family شنو كانت اسم عائلة ميكا بالاستضافة. راح تجون تقرون راح تلاقون بالنهاية اسمها فلانري حسب ما اتذكر. المهم اللي وراها what was the name of the other students who lived with Mika's host family شنو اسم الطالبة الأخرى اللي عاشت ويا عائلة فلانري ويا ميكا كان اسمها نديج. هاي قبل هيك انتبهت عليها. where did Mika study أين درست ميكا and how many other Japanese students were in Mika's class وكم طالب ياباني كان بالصف مال ميكا. ذني عليكم تطبقون الريدنج الابوف اللي عندنا. زين طبعا انا افتكم مكان الها بس كتبوا الجواب. discussion and writing write 4-5 sentences using your idea. host partner. زين مطينا امثله بعض هنا يقول لك اكتب 4 أو 5 جمل. مطينا اول مثال my idea الفكره مالتي host parents would be friendly they would also live in your subway station and have a daughter my age. وتكملون على نفس النمط. يقول لك ما مطينا هنا بالكتاب وين قال لك اكتب 4 أو 5 جمل عن عائلتك بالتبني العفو بالاستضافة. مطينا مثال يقول لك my ideal العفو host parents would be friendly. الهوست parents الأهل بالاستضافة perfect يعني ideal would be friendly يكونون وديدين. they would also live near a subway station يكونون عايشين يم قطار أنفاق قريب and have a daughter my age يكون عندهم ابنية بعمري. واكتب أنا جمل من يمي they would مثلا they would be vegetarians يكونون نباتيين على سبيل المثال. واكتب الشغلة اللي أنا أريدها تكون بيهم. البير وورك ما راح نتطرق له. وعندنا بالنهاية
words to remember كلمات للتذكر لأن كلهم تحفظوهم طبعا لأن أتوقع أي شي يجي من عندهم. بالناونز عندنا الأسماء advice نصيحة و impression انطباع. بالverbs عندنا بالأفعال do research يعني يبحث أو يسوي بحث. find يجد. get used to يعتاد على. realize يدرك. request يطلب. select يختار. treat someone like يعامل شخص بطريقة. worry about يقلق على أو عن. adjectives عندنا الصفات alone وحيد. delicious لذيذ. native أصلي أو العفو يعني أصل المنشأ خلينا نقول. و reasonable معقول. هذا هو chapter 2 زي ما راح تلقوه إن شاء الله على قناة التليجرام. ما بيها شي الصراحة. عامة مادة الاستيعاب كلش بسيطة لكن أهم شي تقرون الباسج اللي بيه التعريف مال reading skill وتحلون التمارين وإن شاء الله تكون مادة سهلة عليكم. peace out.